جماعة الخير، دخلوا لي في التيك توك واحد les vidéos يتكلموا، يقول لك les nouvelles résolutions، يعني واش غادي نديروا هذا العام وفي واش نجتهدوا. كل واحد واش قال. اغلبية يقول لك نديروا sport، ويقول لك نحبسوا مثلا التدخين، ويقولوا. لكن la nouvelle résolution لكل مؤمن وكل مسلم هو يجتهد في عبادة ربي. قال هذا العام il faut que je sois la meilleure version de moi-même، يعني انا نكون احسن من روحي تاع العام اللي فات. مثلا الرجال اللي صلوا، دائما نهضروا عليها هذه، يا صاحبي صلي في الجامع الا تقدر وعندك القدرة باش تصلي في الجامع. وانت تصلي في الدار راك مضيع خير كبير، راك مضيع اجر كبير، راك مضيع. يا صاحبي نعطيك مثال، والمثال هذا باش الناس تفهم، المثال بالدراهم، parce que حنا نفهموا اليوم غير بالاشياء اللي عايشينها، ما نطيقوش نفهموه كما كان يفهم السلف الصالح. اليوم نعطيك مثال، عندك خدمه، يقول لك لو كان تخدمها في الدار نعطيك 10 اورو، بصح لو كان تجي ل l'usine مثلا ولا للبيرو نعطيك 270 اورو. ما غاديش تكذب عليا وتقول لي لا نقعد في الدار ندي 10 اورو. فهمت؟ donc الصلاة في المسجد في 2026 اللي تجتهد وتصلي ال maximum اللي تطيق عليه. هذا هو الاجتهاد تاع 2026 للرجال. السلام عليكم.